يابا شلونكم؟ هنا عندنا نوعيتين من السمك. أول وحدة لونها أبيض، هاي سمك كود بحري مشهور في بريطانيا. أما النوع الثاني هذا السمك اسمه هادك. ليش لونه أصفر؟ هذا مدخن تدخين بارد، يعني بيه نكهة دخان. هسه قبل ما نستعملهم بساعة راح نملحهم كل واحد ربع طن ملح فوقاهم يمنى يسرى كل الاتجاهات. همين السمك الهادك المدخن همين راح نملحه كل زين. احنا نسوي هالعملية لسببين: واحد حتى يصير عندنا اكيد ملح باللحم مالتنا، اثنين حتى السمك مالتنا يبدي يذب المي مالته ويصير عندنا اللحم شوية قوي وما يتفلش عندنا اثناء الطبخ ويصير عندنا نكهة مركزة اكثر. هسه تمام، راح نشيلهم ونخليهم بصفحة الى ان نحتاجهم راح نستعملهم. هسه راح نجيب كاسة وبيها هذا المصفي، راح نخلي بيها كمية زينة من الطحين، راح ندخل الطحين كل زين ندخل بيه أكبر كمية من الهواء. بعدين راح نجيب نفس الكمية مال الطحين نخلي كمية طحين تمن ندخلها كل زين. ما عندنا طحين تمن نقدر نجيب تمن نطحنه كل زين النخلة يشتغل. راح نخلي فوقه رشة صغيرة ملح، راح نخلي فوقه نص خاشوقة قياس مال شاي بيكنج صودا أو بيكربونات الصودا أو صودا كيفكم شو سموها بس هي هاي اللي احنا نريدها. وراح نخبطها كل زين حتى تتوزع كلياتها. هسه راح نجيب قلاص مي بارد ثلج وراح نعصر بيه نص ليمونه. ليش؟ لان البيكنج صودا يحتاج لها وسط حامضي حتى تتفاعل وتشتغل، فانا راح استعمل شويه ليمون. شويه شويه نخلط الطحين ويا المي الى ان يصير عندنا قوام بهالشكل هذا، مو كلش خفيف ولا كلش لين. فعشان عبالك عجينه تنصب صبا. راح نغلفها بالنايلون ونشيلها نخليها بالثلاجة. احنا نحتاج هالعجينة مالتنا تكون ابرد شيء ممكن. وهسه باعوا راح اسوي تنظيفات. طبعا هذا الفيديو خاص لامي، باعي امي دا انظف المطبخ حتى لا تقولي لي ها باع هاي هنا اوسخ، هاي طلعت بالتلفزيون وبالما ادري شنو. نظيف توب. باعوا شو صار جديد. جيب تختة خليها على الميز. طبعا ما ادري ليش جبنا التختة، بس هسه راح نحتاج كاسة راح نسوي بيها تارتار صوص مشهور جدا مع الفيش اند شيبس. راح نجيب ربع طن مايونيز نخليه بالكاسة مالتنا. وهسه راح نجيب الطرشي اللي اشتريناه قبل شوية. هاي شنو؟ اوف هذا قوي يتزحلق ايديه. مو خوش السالفة. اي فتح تمام. هسه راح نطلع كم خيارة ونخليها على لوح مال التقطيع مالتنا، وراح نبدي نشرحها شرايح خفيفة بهالشكل هذا بالعرض. اوكي، حتى نسهل عملية التقطيع مالتنا راح نصفهم بهالشكل هذا. تشوفون شلون؟ حلو. بالسكينة راح نسوي طريقة الرولينج توب ونبدي نثرم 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 الى ان نثرمهم كلهم يصيرون عندنا بهالشكل هذا، اصابع كلش رفيعة وطويلة. ممتاز. راح نجيبهم نضمهم كلهم سوية وراح نثرمهم هسه كلش ناعم. كل ما ناعم كل ما احسن. هذا القوام المطلوب، مكعبات صغيرة تخبل. راح نشيلها هسه كل هذه ونخليها فوق المايونيز. هسه راح اجيب شوية معدنوس، انا ما احبه كلش هواية فبالتالي راح استعمل من عنده شوية. هاي شنو؟ دقيقة هذه انا غسل نغسله كلش زين. هسه راح نثرمه ناعم نخليه فوق الخيار والمايونيز. واخر شي راح نجيب شنو؟ بطل الفيلم واللي هو الشبنت، نثرمه ثرمة زينة ونشيله نخليه فوق باقي المكونات. هذا راح يقلب طعم الصوص 180 درجة. راح نخلطه كلش زين. وهذا عندنا التارتار صوص صار جاهز. خلينا نذوقه. توب. راح نغلفه ونخليه بالثلاجة. هسه راح نرجع نشيك السمك مالتنا. صار اللحم مالتنا قوي ممتاز. باعوا كمية المي اللي نزلت من عنده، هذا كل المي احنا ما نريده. بيرفكت. هسه راح نجيب كاسة كبيرة بيها مي بارد ثلج، راح نغسل بيها السمك مالتنا حتى نروح اكبر كمية من الملح اللي خليناها، لان بعد ما نحتاجها هسه نصفيها كل زين ونشيلها ونخليها بصفحة. هسه يقول لك ليش تسويها انت بالكاسة وما تسويها بالسنك؟ صراحة حتى اشوفكم شلون دا اسويها، بس بالعادة انه اني اغسلها جو المي البارد يشتغل. هسه راح نجيب هاي مال القلاية الهوائية وراح نخلي بيها بطاطا مجمدة جاهزة بس تكون شوية غليظة. نخليها ونطبخها تقريبا 25 دقيقة. هسه راح نجيب السمك مالتنا. طبعا هاي قطع جبارة فراح اقصهم بالنص وراح احاول اخلي الشكل مالتهم متناسق. اوكي، هذا الكود وهذا الهادك صاروا جاهزين. كاسة راح اخلي بيها ربع طن طحين. وهسه راح ندخل بيها قطع السمك ونلوثها من كل الاتجاهات. كل الاتجاهات مهمة هذه. هذا الطحين راح يلزم العجينة اللي سويناها احنا بالبداية، بدونها راح يزحلق كل شيء ما نستفاد. وراح نلوث كل الكمية. هسه يقول لك ليش تقول تلوث؟ راح نغلف كل الكمية بالطحين ونشيلهم ونخليهم بصينية. هسه راح نجيب اكبر طاوة عندنا بالمطبخ ويكون الاسفل مالتها ثخين حتى الحرارة تتوزع عندنا وتحفظها باطول شكل ممكن. خليها على النار، شغلها اعلى شيء. راح نجيب نص تانكي زيت نفرغها بيه. اقصد نفرغها بيه مو نفرغها. صار عندنا الزيت مالتنا كلش حار. راح نجيب قطعة من السمك وراح نخليها بالعجينة السائلة مالتنا اللي سويناها بعد ما طلعناها من الثلاجة. نتأكد انه تغطت كلش زين. راح نشيلها وننزلها على كيف بالزيت.
بما انه انا عندي بعد مكان راح اخذ قطعة صغيرة همين اخليها بالعجينة، اغلفها كل الاتجاهات واشيلها اخليها بصف اخذها. راح نقليهم على زيت حار تقريبا ما بين 5 دقائق الى 7 دقائق، او الى ان يصير اللون مالتهم ذهبي والشكل كلش كريسبي. راح نشيلهم شلون صاروا، نشوفهم ونخليهم على صينية بيها كلينكس. قبل ما نكمل القلي ملاحظة مهمة، هاي القطع الصغار لازم تنشال حتى لا تحترق وتأثر على نكهة الزيت مالتنا، مهمة هاي، شيلوهم قبل ما تكملون قلي. هسه راح نستمر احنا بالقلي باقي القطع. ناخذ قطعة نلوثيها بالطحين نخليها بالعجينة مالتنا ونشيلها نخليها بالزيت، واكيد همين راح نسوي كم قطعة من السمك الهادك الاصفر نخليها بالعجينة السائلة ونقليها. اوف هاي جبارة. وراح نطبخهم الى ان يستوون تماما. الهادك راح يستوي شوية اسرع لان خفيف القطعة مالته وعريضة. واذا انتم مثلي راح تقلون كمية كبيرة وتخافون عليها لتبرد، شيلوها خلوها بفرن حرارته 100 الى 130 حتى يبقون كريسبي وحارين اطول فترة ممكنة. وهاي اخر قطعة صارت جاهزة، نشيلها نخليها بالصينية. واخيرا كملنا. هسه راح نجيب لوح التقديم، ما ادري ليش دا ادق عليه. اول شي طن بطاطا همينه كريسبي ممتاز. هسه راح نصف السمك. هاي وحدة فول كريسبي، سمعوا الصوت. هاي اثنين. هذا كود قطعة هذيك جبارة بالشكل هذا. ننزل فوقها هاي بهالشكل. قطعة اللخ كود. احترقنا حارة نار. راح نجيب خاشوقة، ناخذ تارتار. اوبس خليه هيك. يابا بورد كامل فيش اند شيبس. صار وقت شنو؟ راح نجربها. بسم الله. راح اخذ هاي الكود. بسم الله. نخليها شوية تارتار صوص. بعد هذا ما تفيد الشغلة هاي، لازم هيك. خلينا فوقها هذا نترسها زين بعدين ناكلها. يابا هذا فيش اند شيبس. لا دقيقة هذه. مدخنة. طيب يابا فيش اند شيبس على طريقتي، ان شاء الله حبيتوا. في امان الله. واللي يحب يشوف فيديوهات بعد تابعونا على انستغرام، فيسبوك، يوتيوب.